قطايف مفرز كان عندي بالثلاجة من رمضان، عملته وأخيرا بلشت صراحة أخلص من المفرزنات اللي كانت عندي بالفريزر. بعدني عايشة على أكلات رمضانية، مو مشكلة بدي أخلص منهم. ويا مرحبا، مو عارفة هاي الفترة شو مالني، بضلني صافنة كتير، يعني اشتقت لماما وبابا واخواني، صحباتي، بيتنا بالأردن، طلعاتنا، طلعات عمان وسط البلد. Anyway، حبيت أطبخ من هاي الفريكة، جبتها وأول شي نقيتها كتير منيح، وهي أهم خطوة. وتاني أهم خطوة إنكم تغسلوها كتير منيح، يعني أكتر من زوم. بعدين سلقت الدجاج، حمصته بال air fryer وطبختها، وحطيت عليها سمن نباتي، ما كان عندي حيواني، مع انه بصراحة بالحيواني بتطلع كتير اطيب وازكى. صراحة طلعت بتجنن طعمها وشكلها. بعدين بلشت اعمل جولة تنظيفية. شوفوا المجلى يا لطيف شو هاد، كيف لو انه في بالبيت اكتر من حدا. يعني بلشت ارتب كل اشي بعد ما تغديت، والمع البيت كله وخليته فله ما شاء الله، وبعدين عطرته. والمساء طلعت صراحة أتنفس لأنه الضغط شغل مو طبيعي وملل، والحمد لله رب العالمين، وإن هذا لرزقنا ما له من نفاذ.